يسكنني بيته، يتسلم صباحي بمروره كي لا يوقظ جارته في الطابق السفلي، الحبيبة التي خانتني مع جر كلاب وعلقت هناك. يعود مترنحا يجر حمرة الشفق، في عزلته يذيب الوهم بالشفق. في البيت وحيدا يتذمر من عجرفتي وغلاء الإيجار وصرير باب الصدر. لم أشرب ولو مرة كأس فرح، لذلك لم أدهن نفسي مصفرا من قول المزارين وخوفي. أقطر على زبائني ثم أتداعى. في الجنازة مشى عصفوراني وتخلف العشب، لم أشفى من النظر إليه، بترت كبدي لتجديد الظمأ من شدة تفرس تابوت فارغ قتل أبي. وعاملة التلغراف تقهقه وتهز تنورتها للشارع حين يمر أمام البندورة. إقطاعيون زومبي جزارون بمديات الله اقتحموا المشهد وقتلوا الصورة. عجلات من خشب السنديان متوقفة منذ زمان أمام باب الله، لم يدخل أحد بعد دون تزكية. ورفوف من صلصال في بيت الله تحمل عناوين الموتى. قتلوا أبي، وكان الجدل بهذا الحزن أو أكثر حين خانتني حبيبتي مع كلب. مات الكلب وماذا بعد؟ بيدي هاتين فركت حلمات عذارى، بذات اليد لوحت لهن مودعا وغسلت أبي. لم أعتقد أن دما واحدا سيسيب لنا، والحجارة أخيرا ستطفو ونرسل نحن في القاع. بيدي هاتين الفاحشتين ذبحت قصيدتي وقتلت أبي.